السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا اخوان؟ عساكم طيبين. طبعا يا اخوان جبتكم نسخة فيها zoom الشايب و zoom العادي، وفيها سموث اللي يخلي لعبك بطيء وسلس. طبعا يا اخوان انا سبب القطع قاطع لان ما في شغف، والدعم طايح. لعيون ابو سعدون يا اخوان، صلي يا الحبيب قلبك طيب، خش لي هذه من كلمة ابو سعدون. والله يا راح تطلع بالمقطع ترى ما يدخل فيه. وبس يا اخوان، like، اشتراك، مشاهدة ممتعة. طبعا يا اخوان نحمل اول نسخة، ننتظر لين ما تحمل. واول ما تحمل نسخة نضغط فتح ونحطها حفظ الملفات. وبعدين نروح فوق يسار نضغط حفظ، واطلع الحين من جوجل وروح اي برنامج يحمل نسخ، ونحمل نسخ تجاري. واذا تبي تخلي لعبك بطيء وسلس نضغط على الاداة الحمراء، نضغط على ثاني كلمة، حط D ورقم 1، حط سير، وخامس كلمة. طبعا يا اخوان احسن رقم تخلي لعبك بطيء حط 0.60. وهذه اعدادات العادية يا اخوان حقت المايكرو وحقت الزوم، نفس النسخات العادية. تزق. Wishing that I could run away with you. Imprisoned by fear, just pull me away, pull me away.